وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين الجنة. سبحانك اللهم وبحمدك تسبيحا وحمدك كما ينبغي التسبيح والحمد لله بوجهك وعظيم سلطانك دائمين بدوامك. سبحانك لا إله إلا أنت الحميد المجيد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الدائم الذي لا يموت، وكلنا نفنى وكلنا نموت، وأنت الذي خلقت الموت والحياة. سبحانك وبحمدك لا ينالك العدم. سبحانك وبحمدك تفردت بالقدم والبقاء والجلال والعظمة والعزة والجبروت والكبرياء. سبحانك لا إله إلا أنت تفردت بصفات الكمال والجمال والجلال. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الخالق الواحد والمالك الواحد والرب الواحد والمعبود الواحد. فأنت الذي خلقت العالمين وما في العالمين، أنت رب العالمين، ملك يوم الدين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. سبحانك وبحمدك رحمتنا وأرسلتنا للرحمة بالرحمة، فهديتنا إلى صراط مستقيم وأمرتنا بالتأسي به، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقاوم في سبيلها وجاهد حتى توفيته وأنت راض عنه. اللهم اجعلنا من المقتدين به حق الاقتداء، المتأسين به حق التأسي، العاملين بما أمرنا به والمنتهين عما نهيتنا عنه. سبحانك اللهم وبحمدك. اللهم افتح علينا فتح العارفين بك، اللهم افتح علينا فتح العارفين بك، اللهم افتح علينا فتح العارفين بك يا فتاح يا عليم. علمنا وفهمنا وعلم بنا، فهم بنا وانفعنا وانفع بنا يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله وحسن توفيقه نواصل هذه الحلقات، حلقة يوم الخميس ليلة الجمعة، سنة من السنن التي نحييها لنحيي بها سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من تقريرية وقولية وفعلية. ومعتمدين في ذلك على الصحيحين، صحيح الإمام البخاري وصحيح الإمام مسلم. وهذين الصحيحين جمع ما اتفق عليه الشيخ إبراهيم عبد الباقي فؤاد عبد الباقي، وسماه كتاب اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه الشيخان. والحمد لله الذي جمعنا لنقرأ أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وندرس سيرته وسنته، ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا للعمل بما جاء به قولا وعملا وتقريرا حتى يلاقينا به وهو راض عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول وبالله التوفيق، وبالسند المتصل إلى شيخنا الإمام الهمام العالم الحجة محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة البخاري الجعفي رضي الله تعالى عنه وأرضاه إلى أن قال: وبالسند المتصل إلى شيخنا الإمام الهمام العلامة الحجة أبي الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما في باب بيان غلظ تحريم قتل الإنسان نفسه، وأن من قتل نفسه بشيء عذب به في النار، وأنه
لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. وقد سردنا هذا الحديث في الحلقة الماضية، ولا بأس بإعادة هذا الحديث الأول. الحديث 69 حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها أبدا. المتردي هو الذي يسقط من أعلى مكان، من جبل ولا من صنعة ولا من عمارة، يسمى متردي. وقد جاء في قوله تعالى: حرمت عليكم إلى والنطيحة والمتردية. المتردية والنطيحة التي تسقط من أعلى الجبل فتموت، فهذه تحرم لأنها لم تذكى ولم تذبح. ومن تحسى سما، وإلا هذا اللي رماه روحه الانتحار، أو ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. هذا قاتل نفسه فهو في النار. إذن الذي أفتى بأن الذي أحرق نفسه في سيدي وزيد المسمى البوعزيزي شهيدا، لا، فليس بشهيد وهو في النار لأنه قتل نفسه. وسنرى من شبهه في هذا وقد قاتل مع المسلمين ولكنه في النار، يتظاهر بالإسلام أو يظهر لك أنه مسلم ولكنه في قدر الله وفي كتاب الله أنه في النار والعياذ بالله. الحديث 70 حديث ثابت بن الضحاك، وكان من أصحاب الشجرة الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على ملة غير الإسلام فهو كما قال، وليس على ابن آدم نذر فيما لا يملك، ومن قتل نفسه بشيء في الدنيا، نار ولا غاز ولا جفال ولا أي حاجة، اقتلوه والمفيد اقتلوه، ومن قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة، ويتعذب به يوم القيامة. ومن لعن مؤمنا فهو كقتله. يجي واحد يلعن إنسان والعياذ بالله، يقول بعيدا كذا على فلان، الآية كأنه قتل مسلما. ومن قذف مؤمنا بكفر، ولا يجي يقول له أنت كافر، فهو كقتله كأنه قتل والعياذ بالله. يجي تقول له يا كافر، بالك يجي الواحد يقول له يا كافر ولا يلعن الشخص هذاك من إشعاع اللعنة وتسب واحد والعياذ بالله. الحديث 71 حديث أبي هريرة. قال أبو هريرة رضي الله عنه قال: شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر. تعرفوا غزوة خيبر في السيرة، قال حضرنا معاه في الغزوة. ترى نشوفوا، قال شهدنا أي حضرنا معاه في الغزوة، ترى نشوفوا ماذا شهدوا. فقال رجل: شهدنا مع رسول الله خيبر. فقال لرجل ممن يدعي الإسلام، مش قال مباشر، هذا من أهل النار. الرسول صلى الله عليه وسلم أشار الشخص
هم في غزوة خيبر وهو يقاتل في الغزو، يقاتل. هذا من أهل النار. فلما حضر القتال قاتل الرجل قتالا شديدا فأصابته جراحة السيف، فقيل يا رسول الله الذي قلت إنه من أهل النار فإنه قاتل اليوم قتالا شديدا وقد مات. فقال صلى الله عليه وسلم إلى النار. قال فكاد بعض الناس أن يرتاب، خلهم يشك في النبوة، كيفاش نبي يكلمك راجل قاتل في جهاد معانا. فكاد بعض الناس أن يرتاب من الريبة. فبينما هم على ذلك إذ قيل إنه لم يمت، مازال ما ماتش، ولكن به جراحا شديدا. فلما كان من الليل لم يصبر على الجراح فقتل نفسه. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فقال الله أكبر أشهد أني عبد الله ورسوله. سبحان الله. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال الله أكبر أشهد أني عبد الله ورسوله. ثم أمر بلالا فنادى في الناس إنه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة وإن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. سبحان الله. هذا الرجل قاتل في سبيل ايش؟ في سبيل نصرة الدعوة الإسلامية وإعلاء كلمة الدين، لكنه مات وهو قتل نفسه وهو في النار. ليش؟ نرجع للحديث. علاش ترى؟ الرجل قال شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، فقال رجل ممن يدعي الإسلام. إذن فادعاء الإسلام مجرد ادعاء ليس مسلم، فهو ربما يبطل الكفر، ولكنه قاتل شجاعة، لم يقاتل في سبيل الله. هؤلاء الناس أول في حديث آخر سيأتي أول من يوقد بهم جهنم، توقد بهم نار جهنم. يؤتى بالمقاتل فيقول له الله سبحانه وتعالى، أو ما معنى الحديث؟ إني أعطيتك ومنحتك القوة والشجاعة فما فعلت بها؟ فيقول يا رب إني قاتلت في سبيلك حتى قتلت. فيقول له بل كذبت، إنك قاتلت ليقال إنه شجاع أو جريء، وقد قيل اسحبوه إلى النار. وكذلك صاحب المال على ما سيأتي في الحديث، أعطيتك فيقول له عز وجل كذبت، إنك فعلت ذلك ليقال كريم، وقد قيل اذهبوا به إلى النار. وكذلك العالم الذي ينتصب لتعليم الناس ولم يعلم نفسه ولم يتعظ بما يعلم، فيقول له الله عز وجل ماذا فعلت بما علمت، أو معنى الحديث، فيقول يا ربي إني بثثت العلم في صدور الرجال، فيقول له عز وجل كذبت، إنك تفعل ذلك ليقال عالم، وقد قيل اذهبوا به إلى النار، والعياذ بالله. حتى يعلم الناس معرض للفتن. واحد ساعة يجي يشكو سيد الشيخ انت راك باهي راك عالم، مش كيفك
الآخر يهز روحه ويولي يدخل الشيطان والعياذ بالله. يدخل الشيطان من باب الكبرياء والرياء ويتعالى على الناس ويترفع على الناس والكبرياء لله، وهكذا. وحتى السوق يولي ما عادش من الناس كلابنا اللي يجيبوا له القفه ويقضوا له يعرضوه في الثنيه ويقضوا له بلاش ويتعلم، والعياذ بالله. هذا ما علمش العلم لله، هذا علم العلم ليقال عالم ويشكروه ويبجلوه ويعطوه. هذا والعياذ بالله من الكبرياء ومن الرياء. وقد قيل ويسحب الى جهنم. ثم ناس هيتوا قاعده التصب كما قال يلبسون ثم حديثه وجاي ان شاء الله، يلبسون للناس مسوك الكباش، مفتونة قلوبهم وقلوب من يستمع إليه. وأنت ماشي حديث جاي في الثنية يقعد للناس ويقرر في الناس، هو ما قراش. تلقى شيخ علم مربع رجليه وثاني يقول لك فلان اثنين ركبته 50 و60 سنة ويقرأ. الإمام قانون 50 سنة هو يقرأ الإمام نافع 50 سنة ونسيه. هو ولد مرته لأنه ربيب مرته جاباته ويقرأ عليه. قالوا إلى متى مش تقعد كل يوم مش تقرأ عليه؟ ما مش ياخذ حق قري الناس إلا ما أذن له رضي الله تعالى عنه وارضاه. والمشايخ خلط عليهم رحمهم الله تعالى. كان الشيخ الطاهر بن عاشور عم يقري التفسير في باب الشفاء. المشايخ بعد ما يقري الحقه بتاعها يصدر حوج يقعد مع التلامذة. شيخ مع مشايخ مع التلامذة يقرأ ما أدراك، يقرأ على شيخ على شيء آخر، يأخذ من عنده يعبي. كانت الناس تتواضع للعلم، خلطت عليهم كانوا يتواضعوا للعلم. كان يجي شيخ من المشايخ يعمل تليفوني للتلميذ بتاعه يقول له بالله عايش ولدي شوف لي المسألة الفلانية. يقول له يا سيدي أنا بشوفك أنت عندي. يقول له لا نعرف تركز عليها ولدي تلقاها. يبدو يتسامى. العلم خزائن ومفاتيحها السؤال، ومن يتكبر على العلم لا يتعلم. ويجي يقول لك أنا مش نقرأ على هذا يعرف يقرر يبدأ يتعالم. هذا لا يتعلم ويموت في كبريائه وفي جهله والعياذ بالله. هذه ناس تمشي الجهنم كلها. عاد قلنا هنا الحديث ايش قال فيه؟ قال إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. هو في غزوة قلنا هذا فاش فانا غزوة قتل نفسه في نعاودوها. ثم ناس هذا السهوان وماهوش قاعد يتبع في الرسول يكلم فيه. الحديث هذا مش من عندي أنا يا ولد، هذا يراه الرسول يكلم فيك يحدث فيك. كان الإمام الزواني رحمه الله تعالى قرينا عليه خلطنا عليه بجامع الحاجمين 14 سنة يقري في كتاب الشفاء باش كده بعد خدمة وبعد خدمة بعد 14 سنة بعد مش دار الخدمة الثانية. ثم شخص كان يجي من تبرزق كل حي باش يحضرك الساعة بتاع الشيخ الزواني اللي تبدأ بالعصر حتى قريب المغرب شوي رحمه الله تعالى. كنا نحضروه كان مشايخ بعد مش يدور مش ياخذ العلم من ذوي الورع، مش من كده دوائر الفضائيات كثرت ياخذ فيها من الانترنت وكذا. منين تدري عليه هذاك؟ إذا بتاخذ العلم من ذوي الورع اللي خاف ربي باش تاخذ عليه كيف تقتدي به، مش تجي تاخذ كما يجي. لا، كان الشخص هذا يجي من تبرسق كل حد يطوي 100 كيلومتر باش يحضر الشيخ الزواني. سألناه مرة قال له قف علي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام. قال لي تحضر الشيخ الزواني؟ قلت له راني نحضر. قال له احضر. قال لي انا نحضر في الدرس رضي الله تعالى عنه. ثم من السلف الصالح اللي كان يقرر الحديث كما هكذا في القرن السابع نسيت اسمه ان شاء الله تحضر. كان يبدا يقرر في الحديث، يبدا عندما يدخل يقرر في الحديث يمشي شويه وبعد يبدا يتغصب وجهه يحمر ويبدل. سألوه ما حبش يجاوب على قد المسألة. حتى ثم تلميذ يحبه ياسر وهو ثقة عنده قال له سيدي شوف فيك ديما هكاك تتخصم من ثم. قال له أخبرك إن تكتم عني ما تخبرش حتى. قال له أعلم. قال له إيه كان بعد ما نموت مرة ثانية
بدل من حياتنا. خاطر الناس تسمع بيه ويقولوا لك شاف الرسول هذاك شاف الرسول، والناس والعياذ بالله تتخذوا حاجة أخرى. قالوا عندما نجي نقرأ الحديث نشوف الرسول صلى الله عليه وسلم واقف وبجانبه وعن يمينه علي بن أبي طالب، فعندما أقرأ الحديث وأتمه يلتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا علي ويقول له هكذا قلت، هكذا قلت. مش كيف نحن تو نقرأ فيه على الكتب، هم كانوا يحفظ لك ب100,000 حديث ويحفظها بأسانيدها والمتن على صيغة، على أي صيغة تقام. حتى وهذا نقرأ فيها إن شاء الله نوصل بقدرة الله باش نأدوا واجبنا وما نكذبوش على رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قلنا في الحديث الفار: من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. الناس قاعدة تكذب وتكثر الحديث ويجي ينتصب لتدريس للناس هو مش أهل لذلك، وربما يغر الشيطان يقول ليه كيف حد تشير كيف حد ما كيف حد، يبدأ يتكبر على الناس والعياذ بالله. والكبر الله عز وجل في الحديث القدسي يقول: الكبرياء ردائي من شاركني فيه قسمته. من الشخص هذا اللي قاتل في خيبر قاتل لنصرة الإسلام، ولكنه قاتل حمية وشجاعة. قيل هو جاي توا الحديث أخذ هو جاي فيه نفسه مش كانت صيفته في القتل في القتال عاد قام. ولذلك ما دام رجل فاجر يؤيد الله الإسلام بالرجل الفاجر. كما توا هنيت والبعاد كثر الظلم وكثر القتل وكثر الاعتداء وكبت الأمة، استنجد الشعب بالكافر. جاء الكافر استنجد باش نحى الطاغية، لأن الأمة الإسلامية ما عادش قادرة باش تنحي الطغاة نتاعها، خرجت على دينها حتى كثرت فيها الطغاة وضعفت في مستواها مستوى القوة والشوكة، حتى ولينا نستنجد بالكافر باش يجي يخرج علينا الظالم. بينما في الإسلام وقت اللي في أوجه كانوا يستنجدوا به. مصر في فتح نتاعها ما قاتلوش ياسر، المقوقس بعث يستنجد لأن الروم استولى على الفرس وهيمن عليها ويضطهد فيها، يضطهد في القبط اضطهاد كبير ياسر، يسوء فيهم سوء العذاب. وقت اللي جاء عمر بن العاص لفتح مصر ما بقاش صد ونقل، بل بالعكس لقى القبطيين يؤيدونه وتجندوا معه لإخراج الروم منها. وعندما كانت شوكة الإسلام وقوتها اغتنم الروم اغتنم الفرصة، فرصة الخلاف بين سيدنا معاوية وبين سيدنا علي، وبدأ يحضر في الجيش ومش يهجم على الأمة الإسلامية. عفوا سيدنا معاوية رضي الله تعالى عنه وارضاه، هذه تشهد له، بعث له قال له: لتنتهين لك يا ابن الأصفر أو لأتصالحن أنا وابن عمي ولنأتينك بجيش جرار رأسه عندك وذيله في الغيط. كسر شوكته ورجع كي الحلزون رجع في الدبوش بتاعه عندما كانت الأمة الإسلامية في قوتها. ولكن الأمة الإسلامية ضعفت من الخلافات. تلهين أنت كيف تصلي ديك يزدي أنت لا اللباس هذا ما يصليش، ما هو ستر العورة، ما هي العورة مستورة تحت الركبة وفوق السرة، هذه العورة المعاورة المخففة، والمثقلة هي العورة المخرج البول ومخرج الغائط. هذه هي من العورة المخففة هي تحت الركبة بشوي إلى السرة، فما زال خلي يزيد على نفسه. أما باش يجر الثوب هذاك الجرات ربحة نوع من الكبرياء. ثم ناس تلبس توا، خلينا من الكبرياء، ولا مش كبرياء، لابس جيد سروال جيد وطويل ياسر ويتكركر في القاعة، يتكركر في الشارع،
ما هو يلم في الزبله ويلم في النجاسه، هذاك ما يجوز به الوضوء لانه حامل خبث، لازم يكون فوق شوي بعد على الارض. مثال هذا ادانا المثال هذا علاش الخلاف، قعدنا في الخلاف الامه الاسلاميه. احنا تو هاكم تشوفوا ولو ندخل في مدخل اخر سامحوني كيف نطول، شوفوا الوضع عن الحال كي قال وقت وليداتنا رجعوا باش يدخلوا فيها وفي الحكم فقط، ما همش فاهمين حاجه. كثرة الاعداء يسبوا فينا من كل بقعه، كثرة اللايكيه والكفار، وبداوا ينوجوا في اسباب الفتنه بيناتنا. البارح نشوف في البي بي سي بريطانيا قالوا احنا ما متفاهمين معاها النهضه هذه شو تعمل، ولكن كيفاش باش تتعامل مع السلفيين. من تو بداوا يفتلونا تو باش يحدثوا في الفتنه بين السلفيه وبين النهضه، ولا بين الدعوه والتبليغ بين السلفيه، كلهم ياخذوا سواء كان سلفي او نهضه او دعوه تبليغ او حزب تحرير او حزب او اباضيه، كلنا نقول اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، وصلي كما علمت ولا تسيطر على الاخر، وقد قال الله عز وجل فذكر انما انت مذكر لست عليهم بمسيطر تسيطر، لا، ولكن اتحد مع اخيك. العدو مشترك، واللي خايفين منه يا جماعه تو وليداتنا مش يشدوا الحكم، احنا خايفين عليهم او مش اسمعوا مني، خاطر انا راجل كبير وعشت وقت المنصب بعيد، وقت لمين بعيد، وقت مرقي، وقت طاغي المشاة، وهذه كمل في البقيه تو 5 أجيال عشت فيها، تجارب كبيره. خذ التجربه، كان ساعدك عمل بها، ما كان ساعدك طيش. اللي خايف منه هو البلاد معفنه، البلاد في الديون لهنا، بورقيبه خلاها مساله وزاد مشى الاخر خلاها مساله، مش لهنا كما شار الولدي قال لهنا، قبل ما يمشي الطاغيه تفرجت في الجزيره في الليل قبل بعد جمال الساعه وعدوا نلقاه يعدوا في ملف مع الدكتور جبنوم اللي فيه يعيش في امريكا في واشنطن. قال اثبت التقرير الدولي وان تونس مسالمه بمبلغ مالي كبير. قال اذا قسمناه على افراد الشعب التونسي، كل شخص من الشعب التونسي مسال في 2 مليار دولار. اللي موقعين عن والله العظيم، وهذا الحديث نسمع فيه به، تقرير دولي مش لا البنك الدولي، اسألوا يهديكم ربي، اسألوا هالناس سامحوني بشويه، مسال اللي يولد توا مسال 6 مليار دولار. انسى ونذكر اللي يمشي فوق الارض مسال في 6 مليار دولار. اللي مات تو يقولوا قعد في 6 مليار دولار وبعد موت. هذه ولا شيء. شوفوا تفرجوا كيفاش خلوها حشاك معفنه، كل واحد اللي عنده 6 مليار دولار ونهم هزهم لك الطاغي وهرب، هزهم لك الجماعه وهربوا. من ونهم كل واحد منا مساوين. لو ما عندي شيء، ما عنديش حتى دينارين انا. باش نوصل 2 مليار دولار السفرات باش نزيد السفرات، هذا يولي شيء خارج على العقل. ولذلك كنا عكروها قد جابوا خايف حاجه واحده، وانه يولي مصدر فخ باش يوقعوا فيه المسلمين باش يحكموا، وبعد ما يحكموا المسلمين لان الاسلام يخرج الامه من الغرق يطلعها، لان عندنا قاعده في الاقتصاد. القاعده هي اسمعوا خذوها بدرجه، قاعده اساسيه في الاقتصاد الاسلامي: اذا فاقت النفقه الدخل ابحث عن المورد غير شرعي. منين جاي؟ اذا فاقت النفقه الدخل ابحث عن المورد غير شرعي. حرام، اما حرام ولا رهن ولا دين ولا حاجه. وعلاش قال غير شرعي؟ لانك انت ما حسنتش تصرفك الشهري اللي تاخذ فيه. تاخذ في 400 دينار. 400 دينار اذا كان باش نوزعها على الشهريه كي باش ناكل تكفيني خبز وشكشوكه تكفي. الحم مثلا ماهيش مثلا مال ولا مره في الشهر ثم.
أما إذا كان انتقلت من الضروري إلى الكمال، هذه ما يسمى بمقاصد الشريعة، ضروريات وكماليات وتحسينات. إن شاء الله نقرأ الوصول، إن شاء الله الأولاد يقرأوا ويواصلوا برك هذا الحد شكله يحضروا برك توصلوها. الضروري من الضروري ينتقل إلى الحاج، من الحاج ينتقل إلى التحسين. من ضرورة الخبز سدرة ينتقل إلى شوية زيت، شوية شكشوك والحاجيات، ثم بعد ذلك الحاجيات الناس يولي عندما يتحل في العريض يتناسب هو ضروري، ويولي عنده الحاجي ضروري وينسى، يولي ما عادش يعيش على الخبز شايح فقط، يولي يلزم الخبز شكشوكة، ثم ينتقل من الحاجي إلى التحسيني. والتحسيني هو يحطوا لها شوية الحمد، شوية حوت، شوية كذا، تبدأ التحسين. يولي الحاجي هذاك ضروري والتحسين يولي حاجي. ثم بعد ذلك تجي، وخاصة النساء ربي يهديها، المرأة الصالحة راهي هي كسب الراجل بالجد. يقول لك من الأول أصل قبل ما تفصل، لأن المرأة كما سيدنا إبراهيم ريناها في السيرة المرة اللي فاتت، وقت اللي جاء يزور في سيدنا إسماعيل قال لها شنو هواك قتلوا في حالة وما عدناش، قال لها سلمي عليه وقل له بدل العتبة. كي رجع طلق. العتبة هي المرأة أساس، ولما توصيها كذلك تكون تعرف توصل رجلها ناقص مش ناقص. هذه تحول، ثم النساء تحول الراجل من الضروري إلى الحاج إلى التحسيني. ثم بعد ذلك الحاجي هذاك هو نفسه يولي ضروري، والتحسين يولي حاجي. بعد يا راجل ايش قولك فلان الفلاني جارتنا خذت صالة ب10 ملايين، يا بنتي ما عنديش. لا يزيدنا كيف هاو بيع عليا وزيد عليها، ها عندي البلوطة هذه يزيد بيعها، ولا هذا الخاتم يزيد بيعها، ويلم وما يلمش حق الصالة وتوحلوا في الديون. هل ترى لها حاجة هذه شرعية ولا غير شرعية؟ هالصالة هذه شرعية ولا غير شرعية؟ غير شرعية. ما حينئذ إذا القاعدة إذا فاقت النفقة الدخل فابحث عن المورد الغير شرعي. هنا تونس تحدث في العريض، وباش يسرق فيهم، باش يشاركهم في السرقة سيارات شعبية في متناول الجميع، وهبطت الناس تشتري سيارات من الكمبيالات، معلمين أساتذة مسكين مش يشتري سيارة وكمبيال كل شهر، ولا ما عادش الخبز طرف عجة ما عادش خلط عليه. اقسم بالله ثم بياعي واحد كيوسك قال لي راه يجي يصب بدينار، قال يقول لي خلينا نكمل به اثنين، قال نقول له بدينار، قال نقول له لا صب بالدينار مش كمل به اثنين، حتى اللي صوص مع الصاب ما عادش لقيه باش يصبوا بالكرامه اللي خذاها بالكمبيالات. وبعد باش يجوا يحاسبوه يقول لك ايه ما انت الشعب تحب الحل في الحل العريض، ما نجمنا لك كرع، ما كنت تحب الكرع اي كرع، تحب كذا اي كذا، حتى الشعب يتحل في العريض. ولا ما عادش يكفيه الخبز الشائع ولا الخبز الشكشوك، ولا يتعدى اكثر، ما عادش يكفيه، ما عادش يكفيه عصيده مثلا في المولد عصيده تسميد، لا زقوق ما عادش يكفيه زقوق بفريوه، ما عادش يكفيه موزوز، ينتقل لفوق والعياذ بالله. امور اخرى ما اذا فاقت القاعده، اذا فاقت النفقه الدخل تبحث عن موعد غير شرعي. ما هنا تونس هالديون منين؟ منين الديون دي؟ شوفوا مليح يا جماعه، عادش خايف على اولادنا من هذا، حتى ولو قدرتهم يسامحوني انا مش تاخذوها كتجربه، علاش خايف عليهم؟ خايف عليهم لان البلاد في حفره ومسخره، اولادنا مش يمشوا يشدوا، ان شاء الله يكون ربي يعوضهم، ان شاء الله ربي يعوضهم، مش يشدوا شركوها واحده. الاعداء من برا اللي يسالوا شغل منين؟ برا، امريكا، بلجيكا، فرنسا، سويسرا، المانيا، ايطاليا، كلهم يسالوا. واعداء من الداخل سرقه وضربه الفلوس وشيء يضربه هرب. ثم من الداخل مكونين شركات مش ينزلوا على الحكام، اما يستجيبوا له اداءات حاجات، والا يعمل هكا يسكر الشركه ويخلي لك 500 600 خدام برا.
مش يولي، مش تولي دقاش. واقع ولا مش واقع؟ كلموني. واقع ولا مش يسكروا لك الشركات هذا منصب الناس مئات المليارات. مش لاعب. ولادنا منين مش يجيبوا؟ لكن ولادنا تفهمنا دخل، لكن شنو هو اللي مش يسجل التاريخ؟ التاريخ مش يسجل أن هاو الإسلام شد الحكم وما نجحش. الضربة في منجل في وفيك وفي ولدي في مرتي في كله. وينك يا أخي السلفي؟ وينك يا أخي بتاع الدعوة والتبليغ؟ وينك يا أخي صاحب حزب التحرير؟ أين نحن؟ وين مش خيال قاعدين لاهين في هذا لحيته طويلة وهذا لحيته قصيرة. انظروا يعني انظروا ما عدتش تنظروا الشكل الذاتي بتاعك. انظروا فين المجتمع الإسلامي في الهابط. ونهار به هذا الناحية هذه الدخلانية مش تقتل مظاهرات ومش تقتل بطالة منين كان 700,000 بطال مش تولي تتسال بعد مش يسكروا لك المشاكل. يقول لك اخويا سكر علي اما تستجيب يرضخ والا هاي 100 خدام هاي 50 خدام هاي 1000 خدام يجيبها لك كل مره وتبدا من قدام البنزرت من الصبيط والقصرين وتالي حتى القيلب يعني شرقها وغربها وسطها كلها باش تولي ديكاش. مش يجوا اولادنا في النهضه اللي كنا محادينهم وكلهم يقولوا لا احتاج بكم انتم بيكم عليكم نار. اللي كنا قاعدين في عوض نشدوا لهم كتافهم ونعاونوهم نولوا في الاخر لا احنا لا هم واللي هاو الاسلام بتاعكم اللي شد الحكم هاو. هذا العدو الداخل هذا من الداخل من الخارج. من الخارج ضغوط مش يقول لك اما تنفذ لي السياسه بتاعك والا اعطيني فلوسي. 2 مليار دوات كل واحد قولوا لي منين ترى كان نلم رواحنا نحن بكلنا. انا نسوى 2 مليار دوات من الناحيه المعنويه اما من ناحيه الله نسوى اسكلاف مش نولي عابين تحت. مش يدخلوا كان خلصتوا ما كانت استجيب للسياسه بتاعهم اللي يمليك تنفذ. واذا كنت ما تستجيبش هات فلوسي ما حبيتش نستعمرك حتى نخلص. وهي كيف الاستعمار الفرنساوي جا الناس هي فلوس ديون خذوها وما خلصوه ما جيتهمش مازالوا ما خلصوهاش ولا التريزي اللي خلصوه اعطوه اكثر من الدين اللي جاوا. واحد يهودي يقول تسبب فيه 100,000 دواء عباره عن تسلف التونس 100,000 من فرنسا عن طريق واحد يهودي. والربا ب 5% ولا 10% يدفعوا في الربا ومازال الفلوس ما جاتش. وصلوا دفعوا ال 100,000 فرنك ربا والفلوس مازالت ما دخلتش. في عهد الصادق قبيل وضربت الناس في تالا وفي غيرها اخي ثوره علي بن الغذاء معلش قامت على المجمع وضع اقتصادي. شوف يلزمنا اولا نكونوا عندنا علماء في الاقتصاد الصح لان العلماء تاع الاقتصاد الموجودين تو في الحكم الفايض كله علماء تاع ربا يجيبوا في الفلوس بالانتريج. ونقولوا كفانا ديونا وندعو تو الدعوه كيفاش تكون؟ دعوه تبليغ نوجه كلامي هذا نوجه لاخوتي نوجهه لنفسي قبل كل شيء على المنبر وفي هذا الدرس. وجهه لنفسي ووجهه لكل اخي مسلم وخاصه في تونس من يتصدرون الدعوه. وجهه الدعوه والتبليغ إذا تو يبدو وجهه السلفيه مهما كانت نوعها جهاديه تكفيريه علميه دعويه كلها تكلف. وجه هذا لأن العدو مشترك. وجه هذا القول إلى حزب التحرير إلى إخواننا الخوارج من العبيدية إلى الصوفية إلى جميع الأطياف والمشارب الإسلامية التونسية. اعلموا أنه لا فرق بيننا كلنا متفقون عن قول لا إله إلا الله محمد رسول الله الإسلام ديننا محمد نبينا القرآن شريعتنا منهاجنا ما نختلفوش فيه.
دعونا من الخلافات وتلفتوا للحفرة اللي تحت فيها النهر وخيالنا، ونوقف معاهم نهزهم حتى بالكلمة الطيبة، لأن الكلمة الخبيثة كثر. تو هم مبلعين في تونس كيف، لكن ينتقدوا، هي ياخذها ويحقوا، ما ياخذوش ما يشدوش الرئاسة بتاعهم. ليش؟ لأن بنعرف الواحد مش مسخ، والبلاد مسخة يا رياسة، وربي يقدر الخير. نسأل الله أن ينقذ هذا البلد من الحفرة التي وقعت فيها. كان كلامي غلط يا جماعة، قولوا لي راك غلط، قول لي راك غلط انت، قول لي راك غلط وما عندكش وما تدريش. شنو الموارد الذاتية؟ بالله الموارد اللي عندنا ما تكفيش الاكتفاء الذاتي بتاع المعاش، ما تكفيناش. نمشي عندنا بترول والاخرى، عندنا موارد، عندنا فوسفات وقرصة مش تزيد، ما تخلصلكش الدنيا، ما تخلصهاش. نسأل الله أن يحمينا، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، يقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين، ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. والشيء محتاج إلى الرجوع إلى الله عز وجل، طاعة وعبادة وربط الصلة بالمولى. هذاك باش نجمعوش، كاش ما عندناش. تفضل مع عثر الطلب. كلمة ما تفضل على الغرب، نحن أخي مربوطين بالغرب. نحن الخليج عليه ما يرقبش مع تونس في الفترة هذه والحالة هذه. كان احنا باش نقعدوا شادين في الغرب. إلا ما تعمل له ديجاج كما عملت هنا في الخليج. لازم تعمل ديجاج غرب. الخليج كيف الشعب مش تحكم فيه جماعة بومبيست نتاع بترول، جيران تاع كاس، كل امير وكل سلطان جيران تاع كاس تبع الامريكا، فهمني؟ والشعوب دي بومبيست تبمبت بيها صوب الفقر. وقت اللي توصل تو كيما تونس هكا، كيما ولا كيما ليبيا هبطت. ليبيا توا كل كرتوشه دفعه تطلقها الناتو فاتوره، شوف قداش باش تخلص. اكل الفلوس بتاعها اللي مدفوعه لبرا كله ما تخلصهاش. خلوها واحد. الخليج انا مش الشعوب، انا مع السعوديه مش الشعوب قاعده، الشعوب ما تقدرش تعمل شيء. هاك تشوف فيها الموتى كل يوم. والاخر قال له مش استيقاظ محمد هو دي بعد ما خلينا اختار بقى. احنا نروح نضرب هذا غلط. احنا نضرب قذف في قلبي الرعب، ما مش واحد ربطها ميت. هج وجاوين تو مش يعملوا لك نوع من نموذج ومن نموذج، ولكن شوف تحت البساط ايش ما نجم نخلصوا باش بالتظاهر بتاعنا، والبتاع مع مشاكل بالسفاسف بالفرعيات، حاجات الهامشيه اللي بعدوا عليها نتلاقوا بالاصل ان شاء الله غدوه بحول الله. حتى في شعائرنا الدينيه ماناش فاهمينها. الصلاه اصل من روح الصلاه ماناش فاهمينها، روح الزكاه ماناش فاهمينها، وروح الحج اللي تو ناس خسر بناء وماشي الحج ماناش فاهمينها. وكان جات روح الحج فاهمينها والله ما يمشي واحد بالله، لانه باش يخرج من العمر الصعب وهو هازين وكل طهر والبندير يضرب فهمني وماشي للحج ماشي الواحد يطلب في ربه يديه مسخ بالغرب نظر في يديك بعد يجاهد. كم من حاج ليس له من حجه الا التعب والعناء، وكم من حاج يقول لبيك فيقال له لا لبيك ولا سعديك، حجك مردود عليك والعياذ بالله. ماشي بالله الذي لا اله الا الله، لو كان كنا نعرف معنى الحج المعاني السابقه والله ما يمشي حد. بينما الطغاة عنا وقالوا عدم الاستطاعة من الجهل بتاعه، عدم الاستطاعة في الجسم والمال. يوم توفش بينه لو في الوزن جد انه في الوزن ما تجيش فقد الاستطاعة هو شرط من الشروط. عندما يفقد الشرط يفقد المشروط، ينعدم المشروط. كان الشرط موجود فيه انا مريض بالدم، ولكن هذه نظرة تاع سرقة وتحرف، لأنه مش مخالصين معهم برا، مش مخالصين في العيش، مش مخالصين في السكن اللي يسكنوه العجال اللي يتعاملوا. لازم تفهموا يا ناس، لازم تفهموا الواقع، لازم تعرفوا الواقع، ولازم نعاونوا خيالنا
رقيا وننصحهم أصلا، إنما الدين النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المؤمنين وعامتهم. الله يوفقنا إن شاء الله يا رب. لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر وارحمنا. غنينا في بالنا، خذينا الاستقلال، ولكن الاستقلال ما خذيناهوش، خذينا كان شريقة العالم، أما الأرض ما حطيناش الأرض أقدامنا فيها. اقتنعت من ربي ما اقتنعتش، كان ما اقتنعتش يا أخي قول لي، وما راهو إلا مشروط. لا لا هم عندهم البطال يخفوا مع تونس. شكون باش يحكم؟ خلاص التوا سامحني يعني ما عنده برشا علاقات. لا طب ما نجبدوش حتى مع روس الاموال. شوف ما نجبدوش الاشخاص، الاشخاص ما نجبدوهم. لا بس ما اي حد اللي يحتمل هم في الظاهر يظهروا لك هكاك وفي الباطن راهو كان يلقوا يقتلوه. انت تظهر لك هكاك يحتمل في الظاهر، اما كان يلقوا راش تحكي الا ما يقتلوه، فهمتني؟ اما في الظاهر يظهر لك هكاك، يظهر لك يحتمل. انا اعرفه جيد اكثر من اعرف كلمه، وعيال قاعد بحذايا هنا وهي مقرب ياسر، واش نمشوا بعيد. ناس طيبه ياسر من امتز الناس ايمانا وقوه، وما يتبعش في شارع الايمان تاعهم. نعرف حق العالم حق المعلم، ما نغنوش نعرف نقبل. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت قلت يعني طرحت سؤالات معناها الحديث انه بالاخص بالنسبه للاختلاف العباد اللي هم يختلفوا بين ولكن انا نطلب مثلا ائمه المساجد بتاع الجمعه هم ثمن اولا هم اللي يتعاملوا وما يختلفوش، لان هم القدوه بتاع المساجد وقت يتفقوا هم اتفاق الشعب. وهذا في مسار يمشي الامام هذاك يقول له فتي لا يفتي له فتوى يقول له هذا يجوز، يمشي الامام واحد اخر لا يقول له هذا ما يجوز. اسطول انتم واحد زاد في الله ما باش نختلفوا. وهذا فيها سؤال واش بس ان شاء الله نشكر. ما قلنا توا القدوه الجمعه والعلماء انتم القدوه بتاع الشعب. ماذا بينا نحن تكون انتم مثلا متفاهمين فيها الحكايه دي. او حتى ائمه المساجد او ائمه الجمعه ما فيها بس كيف تعملوا ندوه في الشهر ولا في الشهر تتلموا كلهم مع بعضكم وتعرفوا حالكم وتاخذوا من بعض هيك باش انتم كمان تحديث فوق فكره الرسل واجتمعت الائمه واستدعاوا يمشي. وهو هذاك يقول لك اشكرك. سمعنا شوي وكملت فيه عرفت او لو الخمس بتاعك قبل ما يجيني هنا رجال ما نعرف حتى استدعوني يوم كان مسك الاسلام توجي كان غير الاسلام قال لي لا غير الدكتور قال لي لا كان غير الاسلام انا لو ما مشيت نلقى ائمه يتحدث على الشهريه شوي، التغطيه الاجتماعيه ما فهمناش، القرار وقتي قعدت نسمع واحد حدث هاوش قلت في بيت شعر او هاوش قلت في الخطبه سمعت وقفت قلت له مدي المصلحه قال لي مسجل قلت له مدي المصلحه انا نسيت تو 76 سنه وروح قلت خالد كلفت في استدعائي قال لي يا شيخ سمعنا والله سمعنا هذا شديد الموضوع من بين ما كان قلت هذه أئمة مش تقوم بالإسلام، هذه الأئمة مش تقوم بالدعوة الإسلامية وتقوم بالدولة الإسلامية بهم. واحد يلوي الشهرية ناقصة والآخر يزود كذا والآخر يزود في القرار وكذا، يستحيل باش أمة تنهض من الوعد على الأئمة هذه. الأئمة اللي أغلبها موجودة تو اللي تشوف فيها ما هيش أئمة كفء علميا فيهم، ما هيش كفء علميا. كان تهبط لي نعد حطهم لي هنا نعد قدام الناس مجموعة كل واحد كل سؤال فقط لما تشوف فيها ساعة 4 تسمع جعجعة ولا تعطينا الريحات ترحي والسميد مثل ماشي. لكن أنا راه شديت الإمام هنا باقتراح المجموعة لأن اللي أحمد ربي الجامعة هذا فيه لجنة مثقفة دكاترة يقرأوا في الجامعة، دكاترة فيه هنا دكاترة يقرأوا في الجامعة، وفيه نخبة مثقفة تشوف فيه أنت جامعة حتى صغير نظيف
تمشي جمعة أخرى تلقى كبر مسخن. هنا نواب فرضوا عليه قال يشد الجماعة. قلت راني ولاد يعرفوني. أما هنا يسمعوا فيه. يعرفوني. ولكن ريت حاجة اللي يجبرني بسيب الشيء. إذا كان ما يشدهاش ولا المسؤول اللي لازم يلزمني يشدها ويقول كلمة الحق. لا كلمة الحق ما نرجعش فيها. أما نهار مش يخفوا لي الأعداء قدام الباب. شوف مكانتك أنت في باش تكون، يا هل ترى تشد معايا وتقاوم معايا ولا تهرب تخلي البلاد في البلاد. شوف مليح أنا لا تقول لي عندك أنت ولا واحد ولا اثنين. أنا عندي تجربة. أنا عام 72 عندما كلمت بورقيبة اللي موجود ونخطب في جامعة في رحمة الغلام بتاعنا الجامعة قدها 4 مرات. معقل الزعيم ومعبية البطحة معبية كي تجي قبل نص ساعة ما تلقاش بطحة. وتكلمت على التبني واللقيط ومجلة الأحوال الشخصية وكيف أبيحت هذا ونسخت آية من القرآن. والجامعة محب يغص آلاف مش أنت عارف ولا 2000 آلاف. قول 6 7000 البطحة ما ثماش. نهار الاثنين جاوني قالوا لي شد دارك. ما ريتش حتى واحد جاني قال لي شنو الاسباب اللي ما عادش تجي تصلي بينا. قال علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه لا خير في ود امرئ متلون اذا ما الريح مال حيث تميل ولا ترين الناس الا تجملا نبى بك دهر او جفاك خليل فجائع الدهر استغفر وإن ضاق رزق اليوم فاصبر إلى غد عسى نكبات الدهر عنك تزول ما أكثر الإخوان حين تعدون ولكنهم في النائبات خير. بل عندي حانوت تجارة في السباغين نهار قال يجيبوا شيخ لما عملها سبب يلعب فيها بكي. قال الأخ جيت تفضل شو بيه؟ قال لي والله قالوا حكم عليه 6 شهور حبس. قلت له حكم عليه 6 شهور حبس انت قاعد هنا الوجه عشان مشيت شيء للشارع 9 وريل وقفت قدام الحبس عملت مظاهره. هكساك جيت تطلع لي هنا ولا الشعب. تقول لي هكا العلماء ماتت واللي قريت عليهم ماتوا بوسطهم منهم الشيخ الاخوه رحمه الله تعالى بل ما يموت من ديده وقت اللي يغلقون لجماعه الزيتون وسكروا حق بالليل بدلوا كوب. ساعتين تعليت بدلت الكوب وسكروا الإدارة. قلت أنا يا بعد منصب السير الله يرحمه كل سيدي حسين. قال سيدي حسين جاب جامعة الزيتون يرجع إن شاء الله. قال لي كان يشتغل في الجامعة الوحيد فكوا له باسبور مندوب ما خلوش يمشي الحج ما خلوش يمشي العمرة. من هو جابوا له هاو تو ومال كان يقم ما قابلش النهضة على الأقل عام حتى ذكرى الشيخ يموت يمشي بخبيته. لا علينا نتكلم هكا وين هي من الجمعة؟ هي من الجمعة لازم تنتخبها الأمة من الجهة العلمية لا من الجهة الحماسية. أطلع أخطب لا إذا أطلع أخطب نبين الحكم الأحكام الشرعية نضرب به كالقبلة. زي مثلا حكم التبني هذا ولا حكم الميراث كما كنا حضرت فيها في الجامعة الصغيرة جامعة فرنسا في آخر حرب. قلت سئلت السؤال التالي هلك هالك وترك زوجه وبنت كيف تقسم التركة؟ وجبت المعاني. التركة في الشرع الإسلامي الأم تاخذ الثمن البنت تاخذ النصف والبقية يرجع بالرد لعمومة البنت أي الإخوة الهادي. التركة 8 1 من 8 هذاك واحد الأم ونصف 8 قدام 4 زائد 1 5 أظن 5 اشتبقوا 3 كانوا في الشرع الإسلامي في الشريعة الإسلامية يأخذوها العمومة عمومة البنت أو إخوة المال. جابوا القيمة نحاها العمومة ما عادش ياخذ وأعطاها للبنت وحرف التحريف توقعوا من الحوار الشخصية
يأخذ بها وأعطاها ما يسمى بالرد، قانون الرد. وما زال في حالة أخرى الحالة الشخصية لو كان يحلوها تو مباشرة كل فصل فيها من باب المراكنة حتى الإخر بتاعه فصل نحفظه ونعرف ونعرف مقارن بالشريعة الإسلامية فيني خالف وفيني وافق. لما حاله وين هاو تو نهار لحد القرن مثلا رجعنا التعليم الزيتوني القرن ان شاء الله النهوضه كلها تتكون وتتكون وتطور، لكن جاش واحد من الاثرياء وتشوفيهم قال وجاء اللجنه قال لهم تستحقوش حاجه، تستحقوش كذا، ساكن ينتشوا من شهرياتهم ويشتريوا في الشرطه ويشتريوا في الكروات ويشتريوا في كذا، ولا واحد مد لهم المساعده، بل بالعكس تسمع كان يعاملوا فيهم ويعقلوا فيهم وما يخلوهمش قاعدين يخدموا. لو كان حتى قالوا الكلمه الطيبه يسي. نسال الله التوفيق. طولنا ياسر، اسمحنا ما مشيناش في الحديث، بقينا نرجع الحديث. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاك تو تشوف مخرج تو يبدو بعد داخلين، يبدا واحد يعمل يوقف ساعه ما يقعدش، الاخر وقت مقدم، الاخر مش يجلس ادابا للعلم ويقعد يسمع، مش حاجه جديده. يكون في القهوه يلعب وقاعد يجينا بريحه الدخان وريحه الشيشه ويوقف غادي يوقف لك كاسك. واذا كان انت قلت شويه الفوت مدرج هيا مش نصلوا ولا صلى ومن كان غادي قالوا قاعد كي جاء هنا ولا يحب يصلي. اش بك ما جيتش تتنفس جلوسك في محطه العلم صلاه، استماعك لاهل العلم صلاه، مجالس العلم. قال صلى الله عليه وسلم إن في الدنيا أسواق فارتعوا فيها. قيل ما هذه الأسواق يا رسول الله وما الحديث؟ قال مجالس العلم. مجالس العلم تحفها الملائكة ويذكرهم الله في من عنده، يخلي مجلس اللي تحفها الملائكة ويمشي في مجلس اللي تحفها الشيطان، ويزيد يجيب شيطانها معاه ويتسيب علينا هنا في الجامع بالكلام اللاذع وباللزان حال حليله والعياذ بالله. هي اللي علينا برشا شوش نظر. في القرن السابع الامام ابن عربي كان هو الامام بتاع زمانه، قال من الباب بتاع الدخول حتى المحراب 70 بدعه ما نجمش نقوم حتى بدعه منها. خلينا احنا اليوم في القرن السابع هيك تشوف قوم حتى القوم اللي قدامنا. إن شاء الله ربي يوفقنا، إن شاء الله ربي يوفقنا. نرجع ما سيدي قلنا هو أدانا هذا إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. معناها هذا الشخص قاتل مع المسلمين وأيد الإسلام، وهو فاجر أي ليس بالمسلم منافق. نكمل نزيد الحديث الآخر اللي بعده ونوصل الحديث ما أكثر من هكذا. الحديث 72 حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم التقى هو والمشركون فاقتتلوا، فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى معسكره ومال الآخرون إلى معسكرهم، كفر القتال قرابة المغرب جدة الإسلام، هذا مال للمعسكر بتاعه والآخرين مال للمعسكر بتاعه. اسمع مليح في نفس الرأس مش يجيبوا الحديث. نعاود الحديث ولا قاعدين نتابعوا ولا نعاود؟ قاعدين نتابعوا. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو والمشركون فاقتتلوا، فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عسكره ومال الآخرون إلى عسكرهم وفي أصحاب رسول الله، أسمع مليح، وفي أصحاب رسول الله رجل من القوم. قال الشخص هذا هو سهل بن سعد راوي الحديث، قال أنا صاحبه، قال صاحبي. قال فخرج معه، كلما وقف معه
وإذا أسرع معه. قال فجرح الرجل جرحا شديدا فاستعجل الموت فوضع نصل سيفه بالأرض، المقبض بتاع السيف حطه في الأرض وشد الذبابة بتاع السيف، الذبابة بتاع السيف وذبابه بين ثدييه، في وسط بين الثدي هذا والثدي هذا، في وسط صدره قد وبرك عليه، ثم تحامل على نفسه فقتل نفسه. فخرج الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أشهد أنك رسول الله، أنك صاحب. قال وما ذاك؟ قال وش فهمت؟ ايش بك جيت تقول أشهد أنك رسول الله؟ قال وما ذاك؟ قال الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار، الرجل الذي ذكرت آنفا، أي يا رسول الله الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار. فأعظم الناس ذلك فقلت أنا لكم به. قلت خلينا نمشي نشوف السبب. فخرجت في طلبه ثم جرح جرحا شديدا فاستعجل الموت فوضع نصل سيفه في الأرض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك، اسمع ايش قال، ضرب كبير الكلمة اللي جاية تو، ونستخلص العبرة من الحديث. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار. شوفوا الناس تقي مصلي كذا وهو من أهل النار. عاودوا بتحبون تعالوا. وإن الرجل لا يعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. أخرجه الإمام البخاري في كتاب الجهاد. الحديث الموفي والأخير وهو الحديث 73، حديث جندب بن جنادة رضي الله عنه ابن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نسمع ايش قال، كان في من كان قبلكم رجل به جرح، أي في من كان قبلنا من اليهود ولا النصارى، رجل به جرح فجزع، خاف مك الجرح هذاك، فأخذ سكينا فحز بها يده، قص بها يده، فما رقع الدم قعد الدم يجري حتى الفراغ، فما رقع الدم حتى مات. قال الله تعالى في الحديث القدسي، هذا يخبر سيدنا صلى الله عليه وسلم على ماذا قال الله في هذا الرجل الذي أصابه الجرح وحز يده بالمقساش، حزان والدم قاعد يجري. ايش قال فيه ربي سبحانه وتعالى؟ قال الله تعالى بادرني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنة والعياذ بالله. يبعث يوم القيامة وهو يجز بيده. تفضل. زين نجم ما عادش نستخرجون قاعدة فقهية على تحريم الموت الرحيم اللي يحكوا عليه في
في الدول المتقدمة. أي كل الإنسان يبدأ مريض عنده الحق. يقول لك يرحموه ويزرقوا ويقتلوه. أي هذا يمنع اللي يحب يقول لك قاعد يتعذب. قاعد يتعذب خلوه قتلوه يزرقوا له باش يقتلوه فيسع فيسع. يسألوه هو يقول. أي وهو يولي قاتل نفسه إذا كان سألوه. أما إذا كانوا هم قتلوه من غير ما يعرف يولي هو بريء، يولي هم القتل خطير. أما إذا كان سألوه قال لهم تعطيني ما يهوى قتلوه، يولي هو قاتل نفسه واختار الموت. هذه الناحية. ثم ماذا نستخلص من الحديث الأول؟ نبقي هذا ثم يأتي باب غلظ تحريم الغلول وأنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. قبل أن ندخل هذا الباب فلا بأس من وقفة نقف بها أو نقف عليها. وقال صلى الله عليه وسلم: قصوا على بني إسرائيل فإن في أحاديثهم أعاجيب. كانت في قصصهم أعاجيب. كانت تمسخ الواحد وهو قدام داره، تمسخ قرد، تمسخ خنزير والعياذ بالله. وكانوا إذا كان إنسان يرتكب الخطيئة تكتب على بابه تلك الخطيئة، يصبح يقوم الصباح يلقاها مكتوب على الباب بتاعه والعياذ بالله. مما يروى من قصص بني إسرائيل أن شخصا كان مشهورا بالفجور ومشهورا بالاعتداء ومشهورا بما ينافي الشريعة. وكانت بنو إسرائيل يتعوذون بالله منه، فمات. فضجت بنو إسرائيل بالتكبير وقالوا: أراحنا الله منه. رجل شرير. فأمر الله عز وجل ولم يقم أحد بتغسيله والصلاة عليه أو القيام بالدفن. خلوه كافر. أوحى الله عز وجل إلى سيدنا موسى أن اذهب إلى عبد فلان وغسله وكفنه وصل عليه وادفنه. فلبى رسول الله موسى عليه السلام وانتقل إلى بيت ذلك الشخص وقام بما أمره الله تبارك وتعالى عليه من تغسيله وتكفينه والصلاة عليه. فضجت بنو إسرائيل وقالوا: أشرير زنديق يتجاهر بالمعاصي يقوم نبينا موسى ويصلي ويغسله ويكفنه ويصلي عليه ويدفنه. وبدأوا يطعنون في النبوة وفي الرسالة. فناجى سيدنا موسى عليه السلام ربه فقال: يا رب، إن عبادك يقولون في عبدك الذي أمرتني بتغسيله وتكفينه والصلاة عليه، يقولون إنه زنديق وشرير ويصفونه بصفات ونعوت قذرة خالدة. قال له: يا موسى، لقد صدقوا فيما قالوا، صحيح اللي قالوه، ولكنه عندما حضره المرض قال: يا رب، إني أعلم أنك تحب المطيعين
ولست منه وأنا أحبه قلب صافي، أحبه ولكن ما يجيبش يصلي، ما هوش قاعد معه يعني. وإني أعلم أنك تحب الأولياء والصالحين ولست منهم وأنا أحبه، وإني أعلم أنك تحب كذا وكل ما تحبه أنت أحبه أنا. يا رب إن كان دخولي الجنة سينقص من ملكك شيء لا تدخلني الجنة، وإن كان دخول النار سيزيد في ملكك شيء فأدخلني النار. يا رب إن دخول الجنة لا يزيد في ملكك شيء، لا ينقص من ملكك شيء، ودخول النار لا يزيد في ملكك شيء. فأنت ربي خلقتني وأنا عبدك ضعيف، تجد من تضعه مكاني في النار، وأنا عبدك لا أجد من يرحمني غيرك. قالوا تنجم تسحب حجرة تحطها في النار وأنا ما عنديش أشكون يرحمني غيرك، فأنت ربي الذي خلقتني وتملكني، تجد من تعذب غيري وأنا لا أجد من يرحمني غيرك. اللهم يا رب فارحمني. قال ولذلك يا موسى لما علم من رحمتي وعلم أن ملكي لا ينقصه شيء ولا يزيد فيه شيء رحمته وأدخلته الجنة رغم ما عمل من عمل وذنوب. والحديث الثاني ما رواه النبي صلى الله عليه وسلم، أو ما معناه أن رجلا كان غنيا وكان يرتكب المعاصي بشتى أنواعها، ولما حضرته الوفاة قال في نفسه أنا عائد إلى مولاي إلى ربي وإنه سيعذبني ولم أفعل من الطاعات شيئا، فنادى أبناءه وقال يا أبنائي إذا صعدت روحي ومت فحرقوني حتى أصبح رمادا، ثم دقوا الرماد حتى لا يبقى عظم، ثم اختاروا يوما شديد الريح وادخلوا بي إلى البحر واقذفوني فيه. اتذرعوا الأولاد لا يا بابا، قال لهم أنا ما سامحكمش إذا كان ما تعملوش الشيء هذا. بعد ما مات حرقوه للي ولا رماد، ثم عبوه في كيس وقعدوا ينتظروا نهار الريح، خرجوا به إلى الشاطئ وزورق وسيبوه ذرات الريح فك البحر. فأمر الله عز وجل الريح أن يجمع الرماد، فجمعت الريح الرماد قدسا، ثم قال له عز وجل كن فكان وبعث فيه الروح. فقال له ما جرأك على هذا الفعل؟ قال له يا رب أظننت أني لا أقدر على جمعك واسم القدير؟ قال له يا رب ما حملني على فعل هذا إلا أني لم أفعل شيئا يؤهلني للوقوف بين يديك حتى تغفر لي أو ترحمني. قال له أولا تتذكر شيئا في كامل حياتك فعلته؟
ربما يكون سببا في إنقاذك من العذاب. قالوا يا رب لا أتذكرك المعاصي. قالوا أما كنت تقرض الناس؟ كنت تسلف الناس؟ قالوا نعم يا رب. قالوا أما كنت إذا عجز شخص عن تسديد الدين تعفو عنه وتغفر له وتسامحه؟ قالوا نعم. قالوا أليس هذا سبب من أسباب يدخلك الجنة؟ قالوا يا رب ما كنت أظن ذلك. قالوا فادخل برحمتي إلى الجنة. نسأل الله التوفيق والهداية على نستأنف هذا الحديث إن شاء الله. سرد الحديث يوم الخميس المقبل إن شاء الله.